اسمح لي اسمح لي انا نتجاوز القانون، الله يجازيك. القانون متعلق في جدول الاعمال باش تربطها لينا بنقطة نظام في واحد الخطرة تندخلوا جدول الاعمال. لا مازلنا في الكلمة ديال السيد الرئيس، مازال كنناقشوا الكلمة ديالك، الكلمة ديالك السيد الرئيس. ونعطيك وعد، ونعطيك وعد. اسمع مني يا الرئيس، اسمع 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 الرئيس، اسمع اسمع. لا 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 لا، عارف عارف. لا انا باقي ما دخلتش جدول الاعمال، انا باقي ما دخلتش جدول الاعمال. لاني غنجاوبك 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 غنجاوبك. حنا لحد الساعة ما دخلناش في جدول الاعمال، حنا كنناقشوا الكلمة ديال السيد الرئيس اللي ما جاتش في الاطار القانوني ديالها، وهذا اللي دفعنا اننا نعقبوا عليها ونطلبوا منك توضيحات في المسائل اللي كتهم المواطن بشكل مباشر. احنا مش تقول لي انا تعطيني فرصة ولا تعطيني نقطة. لا انا النايب ما كتشرفنيش تعود نايب باقي معك. انا كنسحبها هذيك النايب باقي كتشرف الناس. ما عندك مشكل، ما كيشرفنيش تكون نايب ديالك، ما كتشرفنيش تكون نايب ديالك. انا الرئيس اللي كيتاوم في البرلمان.